عسلامة الناس الكل. في الفيديو هذه باش نتعرفوا على الفونكسيون، باش نشوفوا عليها كلكو اكزامبل وشنو هي تصلح. باول شنو هي الفونكسيون هذه؟ هي مجموعه نتاع دي انستركسيون باش تحضرهم انت من قبل باش ما تقعدش تكتب فيهم في البروغرام برينسيبال باش تعبي الكود نتاعك. دونك تحضر من البرع، مثلا عندنا a و b دو فاريابل اونتي، وعندنا c هي يكون الريزولتا نتاع الملتيبليكاسيون نتاعهم. باش نكتبوا c حاجه سامبل على الاخر. دونك 3 × 2 = 6. باهي دونك نحب اني العمليه هذه نحب نخرجها لبرا. شنو نعمل؟ نخلق فونكسيون سهله ياسر الحكايه. باش نخرج لبرا من البروغرام نكتب فانكشن بالانجلي، هنا نعطيها اسم نسميه مثلا علي، نسمي اللي نحب. بعد نحل بارونتيز، في وسط البارونتيز هذه باش نكتب دو فاريابل بلوتو قد ما نحب من فاريابل، اما هنا حاجتي بزوز، حاجتي ب a و b باش نضربهم في بعض. دونك نكتب a فيرغول b دو بوين، التيب نتاعهم اللي هو انتجر، ونسكر البارونتيز نتاعي. باهي جوست بعد البارونتيز عندنا دو بوين. شنو معناتها دو بوين؟ هذه التيب نتاع الغوتور اللي حاب ترجعوا لي فونكسيون كي ريزولتا، حاب ترجع لي اونتي. دونك نكتب دو بوين انتجر، الفونكسيون نتاعي باش ترجع لي ريزولتا دو تيب اونتي كهو، ما نجمش نرجع حتى شيء اخر. نجي لوطا نكتب begin اند كالعاده كيما في البروغرام برينسيبال. باهي جوست بعد هذا حاجتنا اش نضربها في البي. نجم نحضر العمليه نتاعي من الاول a فوا b، بالطبيعه باش تضرب الا والبي هذوما اللي كتبناهم هنا. باهي كيفاش ترجعهم لي الفونكسيون؟ طيب هي خدمه البلوك نتاعها لداخل. حاب اني نرجع في البروغرام برينسيبال، نحط اسم الفونكسيون اللي هو علي الغوصوه نتاعنا a فوا b. توا كي يصير العمليه نحطها في وسط الفونكسيون اللي هي لهنا على الغوتور هذاك هو نفسه هذا. نجي نرجع للبروغرام برينسيبال تاعنا، هذه ما حاجتنا به برا. باهي نجي نكتب له رايت اي ما نقلقش علي اسم الفونكسيون، حل بارونتيز، نحط في وسط البارونتيز لي دو فاريابل اللي حاجتي بهم باش نعملهم الضرب. لهنا عندنا a وعندنا b، نحطو a فيرغول b، كان نسكرو البارونتيز نتاع رايت او بوان فيرغول. هذه كيف ما حاجتي به. نجربو ليكزيكوسيون تاعنا. دونك اكزيكوتي نفس الريزولتا 6 3 × 2. دونك باهي هنا شفنا كيفاش نجمو نعملو دي فاريابل كيف حتى كان نبدل a وال b نحطهم دي فالور من عندي باش يكون الريزولتا بالطبيعه فالابل. باهي نشوفو تو اكزامبل اخر نتاع فونكسيون ماشي شويه اللي عملناها بكري، هي باش تكون فاكتوريال. بينما نعرفو في المات اللي الفونكسيون فاكتوريال نحسبوها مثلا فاكتوريال دو 3 هو 1 في 2 في 3، فاكتوريال نتاع 5 هو 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4 فوا 5، فاكتوريال نتاع 5000 هو 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4 A few moments later فوا 5000. باهي واضحه العمليه ياسر. دونك كيفاش نترجموها في الالغوريثم هذا الكل؟ دونك نفسخوا القديم مع شاشنا بيه، نحضروا بروغرام جديد. باهي حاجتنا بدو فاريابل. الفاريابل الاولى باش تكون الكونتور نتاعنا اللي باش باركوري قداش من مره باش نضربوا في العدد نتاعنا، والفاريابل الثانيه شكون نسميها اف يعني مثلا ك ريزولتا شكون دو تيب اونتي بالطبيعه. الاف باش تبدا لي من 1 فوسوا 1. من بعد عندنا فور الاي كيف تبدا من 1 2 ان 2. باهي باش نعملوا باش نضربوا الاف فوق اي. دونك الاف نتاعنا غصوا اف فوق اي تو سامبل، وهذيك الاف تو فيها ريزولتا. باش تقول لي شنو هي الان تي في؟ لازم نحطها كفاريابل. ناخذها باغ اكزومبل نقولوا 3 باش نجربوا بها. دونك فاكتور نتاع 3 معروف 6. تشوفوا الريزولتا نتاعنا في رايت، الاف هو الريزولتا كما قلنا. دونك نيكزيكوتيو 6. باهي تري بيان سكر يعني هذه. شوفوا الفاكتوريال نتاع 4 مثلا لازم تكون 24 سينو انا غلطه. ايوا ما ذكرناش البروغرام الجديد. باهي تري بيان 24 امورنا واضحه. باهي دونك كيفاش هذه نترجموها في فونكسيون سامبل حكي على الاخر. نكتبوا نطلعوا لفوق نحضروا فانكشن كيما من بكري نسميها فاكت مثلا كيما فاكتوريال، ونحلوا بارونتيز. ما رديش مش نكتبوا فيهم البارونتيز نتاعنا. عندنا فاريابل برك هي الفاكتوريال نتاع قداش
ناخذ باغ اكزومبل اي فاريابل نسميها ان ما يهمش الاسم دو تيب انتي انتجر حتى نكتب صحيح بالطبيعة به الغوتور كيف دو تيب انتي كالاف بوان فيرغول ما ننساوش حلو بيجين تذكرها بالاند. من بعد نجيو هنا نفس الترتيب عندنا اف وسوا 1 بعد عندنا فور اي كيف من 1 لان 2 المرة دي عندنا ان تعطيه لنا فونكسيون نقدر نكتب ان هنا 5 3 هذيك الافونتاج بتاع الفونكسيون بتاعنا. الاف بعديك كيف وسوا اف فوا اي. باهي نجيو لهنا في بلاصة الرايت الين بتاعنا نحبوا الفونكسيون تكون في وسط الفاريابل ما عادش رايت في وسط الفونكسيون. دونك شنو نعملو ناخذ الفونكسيون فاكت بتاعنا باش تاخذ هي الفاريابل اف باش يكون نفس الريزلتا. نجربو نتستيو نجيو لهنا هذا ما شاشنا بيه فوق الرايت اف نسميه رايت فاكت بتاع 3 نجرب اون اكزيكوت نفس الريزلتا جابوا فاكت بتاع 5 مثلا واضح العملية. باهي نجيو لهنا نفهموا اللي الفونكسيون فاكت نتاعنا باش نخدموها قد ما نحبوا من المرة. باهي نجمو حتى لهنا نزيدو نعاود نكتبو فالور اخرى للفونكسيون نتاعنا نعطيهم مثلا فالور كادر كيف نعاودو نكزيكوتيو فوالا الريزلت اللي هبط تحتها. غير نعاود نقعد نكتب في البوكل نتاعي كاملة هي والانستركشن باش نحط نكتبها لي 500 مرة ما نقلقنيش. هذا افونتاج كبير للفونكسيون.